هي هون يا اخوان. اوه يسعد دينك، ابلع ولك ابلع. بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم اصدقائنا الاعزاء في فيديو جديد على قناتنا على اليوتيوب ابو نصور. الله محييكم يا شباب، يا ريت اللي بيشاهدنا لاول مره لا تنسوا الاشتراك بالقناه والاعجاب بالفيديو يا شباب. طبعا بدنا نمشي لل7 مليار، وفي البدايه بنحكي لكم ما تنسوا اهلنا واخواننا في قطاع غزه من الدعاء وفي فلسطين، فهم بامس الحاجه الى الدعاء. ربنا ينصرهم ويثبت اقدامهم ويكون معاهم يا رب العالمين. طبعا هذا يا اخوان شكله من جماعه الهاكات، شكله، انا مش متاكد يعني، بديش اظلمه بس هيك حاسس. الله محييكم يا شباب. طبعا يا اخوان بحب اذكر موضوع الانتساب للقناة. في ناس سألوني كيف بدنا ننتسب للقناة او ندعم القناة. الانتساب يا اخوان مبلغ شهري رمزي، طبعا اشي بسيط بتدفعه شهريا للي بحب يشترك. ممكن تدفع شهر واحد فقط، انت لا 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 ايوه، ممكن تدفع واحد فقط، انت بريحك. عندنا طيب ممكن تيجي معنا نص، هي بتيجي لازم نضربها راس خصم لما ترجع تسكر. بس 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 إذا ما احنا قلنا ما ترجع تسكر، مش ترجع تسكر. قلنا شيء يعني، أنا بدي الخضرة. طيب. اوه سكرت على النص، مش مشكلة مش مشكلة. عندنا كنت ممكن ما تجيش اصلا. اوف ما بتجيش هون. لا هيك خربتيها، هيك خربتيها صح؟ طيب هي هون يا اخوان. اوه يسعد دينك، ابلع ولك ابلع ابلع، روح يا كبير ادعس ابو طلال. هي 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 سكري سكري، ما سكرت بس حلوة منيح، راح يغلط ان شاء الله. طيب أنا حاسه مرتبك. ابلع. ارحبوا يا شباب ارحبوا. يعني ال game جيد وإن كان في بعض المشاكل حاسس أنا. طيب هيا هون يا شباب عشان مجهز. ابلع. ارحبوا يا شباب ارحبوا. والله فاتح، فاتح. رجعوا سكروا عليه الثنتين. حلو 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 ممتاز. بس البنية ممكن تيجي على فكرة، ممكن تيجي، ممكن كثير كمان. راح راح الخصم، راح راح. ابلع يا كبير. لايكات على الفيديو يا شباب، سواء كنتم شقف ام كباب. ربي يسعدكم مساكم جميعا حبايب القلب. ارحبوا يا شباب ارحبوا. ابلع. وهيك بنوصل لنهاية حلقتنا يا شباب اليوم. شكرا لكم جميعا على المتابعة، لا تنسوا الاشتراك بالقناة والاعجاب بالفيديو. ربي يسعد مساكم جميعا حبايب القلب. نراكم في فيديو جديد، إلى اللقاء.